فيديو دخلنا منا. والله ما دخلنا منا يا نور الدين. دخلنا منا. ها هو الكورة هنا وقيلا. ما دخلناش من هذه. والله غير ما دخلنا هذه منا. ما شفتهاش. ما دخلناش منا نور الدين، désolé، كانت الطريق déserte، والله ما دخلنا منا. فيها deux sorties. خرجنا من، دخلنا من هي، هاي هي يعني. Voilà. هاي هي ماشي بعيدة. لا غير يا نور الدين super plan. عباك حنبكي، باك حبيت نبكي. علاش؟ parce que on profite pas، عندنا شغل بلادنا هايلة وحنا on profite pas، قاعدين غير هكذا بوليو الخدمة شغل. لا علاش نصور؟ معليش ولا خلي. نصور دوك لقيت العفسة تاعي. تكل على حتى واحد. شوفي ال parking، شفتي بلاصة شحال شابه، ما حسب في Alger ما يقدروش يديروا هكذا un parking شباب، الله الله. وين Alger؟ Bien goudronné. وين؟ في ولاية d'Alger، je في les autres ولايات يديروا un parking كيما هذا مخدم فيه شباب، الله الله، ولا بلاج لتحتها، شوف فين يا الحالة. طلعنا من هي، شتي وراي ليها، دخلنا من هي وخرجنا منها. هذه عنده يسو deux sorties. Voilà، هذه تقريبا هذه مليحة هذه. اساسا ما تروحش. هذه طريقه مليحة من ال complexe يجوا، من ال complexe يجوا directement هنايا la plage. ايوا روح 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 بس. يجوا la plage direct. ايه بالك هما يخرجوا منا على بالك. يخرجوا منا. ايه خلاص صح، يا مش faut être véhiculé. هنا تاع شو parking نونتين منا شو grand parking.